ايوا، انا راني نشوف في شيء الدحميس. على بالكم خاوتي العزاز، راكم تشوفوا خاوتي العزاز ولا ما تشوفوا؟ وين هي لياس؟ ما خسر عليك ماتش. تحياتنا لنادي اتحاد العاصمة وال supporteurs تاع اتحاد العاصمه. قلنا لكم راكم ذليتوهم وانتم ما كنتوش دايرين لامان. قلنا لكم راكم ذليتوهم، خسرتوا ماتش بصح دمرتوا لهم المستقبل نتاعهم كامل. الحلم اللي كانوا رايحين يسرقوا ارض، انتم ربحتوا مع ربي ومع العربي، ربحتوا معاهم في زوج. اول حاجة انتم ما مشيتوش مع الباطل، مشيتوا مع الحق، رحتوا ضحيتوا بكاس. كاس كانت كنتوا نتوما اللي راح تربحوا، حنا على بالنا كنتوا نتوما راح تخبطوهم بكاش 5 ولا 6، بصح النيف والرجله تاع الجزائري من الخسارة ولا متقابلين حنا عندنا. المهم الناس تاع الصحراء الغربيه، هذوك الناس الذين ظلموا راهم راضيين عليكم. اتحاد العاصمه، متاكد انه الاندية الجزائرية كاملة كانت مش راح تلعب، كامل مش راح تلعب، لكن فعلوها اتحاد العاصمه. نشكرهم، نشكروا نادي اتحاد العاصمه. ابوي دسوكم دسوكم تاع الصح الرجال. يا ها ابكي يا شي دحميس، ابكي يا دحميس ابكي. كنتوا تقولوا رايحين، هذا وين كان لقجع يهدر يا خريشة سنلعب بالخريطة الوهمية باش تلعبوا درك.